طلع. ايوه. وانا عم تحس الوجع؟ حنبلش بالابر. هلا الابر بتفكك لك كل التشنجات. شغلك مكتبي انت، كمبيوتر كثير، شغل على الكمبيوتر، اكثر شيء بيشنجوا هالمنطقه. هيدي التويتش يعني نحن في مكان العقد العضلي لعلاج هيدي المناطق والشد من الابر الجافه. ايوه، خذ نفس، طلع. ايوه، خذ نفس، طلع. ايوه. بخي شوي. مع الحليب. كيف حاس حالك بعد هالجلسة؟ قد ايه النسبة حسيت حالك تحسنت بعد الأوبر؟ أكثر من 70%. هذا من أول جلسة، 2 سيشنز مور بيختفي الألم.